آلة السكانير تو عندها أسبوع من اللي وقع فيها عطب ووقع التدخل من الشركة هذيك اللي مولت السكانير، ونستناو توا في التدخل نتاعهم على خاطر القطاع هذوما الموجودين يلزم يجوا من الخارج، ماهوش موجودين معناها في تونس. المواعيد تعطلت وتأجلت. والمواعيد بالطبيعة إذا كان ما عندناش احنا الحاجات هذوما، الآلات هذه باش تكون صالحة للاستعمال، نضطروا باش نوخروا المواعيد ونعطوهم مواعيد أخرين في الانتظار حتى تتصلح الوضعية. سكانير والراديو واحدة برك، مش مطلوب الثانية مطلوب. فما développeuse زاد نتاع الاستعجالي، قسم الاستعجالي هو اللي زاد إشكالية كبيرة فيها، قديمة، appareil قديمة، ونحبوا معناها تحميض رقمي، معناها reprographe numérique. يعني المطلوب توا تصليح والا اجهزة ثانية؟ لا، تدعيم، لازم تدعيم التجهيزات هذوكم بالات اخرين يكونوا معناها باش يغطيوا الطلبات نتاع المواطنين اللي يجونا حتى من سيدي بوزيد ويجونا من سليانه ويجيبونا حتى من الولايات المجاورة، مش حتى من الواحد. vu اللي فما عندنا الاطباء الاختصاص متواجدين معناها في قسم الجراحة، الاطباء هذوما تاع الاختصاص يجيوهم حتى من الولايات المجاوره اللي يتشكاو ما عندهمش معناها طب اختصاص، يجون هنا للقروان باش يعملوا الوحدات نتاعهم. راسلتوا انتم الادارة كوزارة؟ ايوه، راسلناهم وفي بالهم بكل شيء، معناها حتى بال statistiques، بكل شيء. واضح.